تهلا فيها. ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. علاش يا دنيا ضعف كلامان، ضاع العطف ومات الحسان، رمينا الحب وقلنا نسينا، يكفينا ذكرى ماضينا. علاش يا دنيا ضعف كلامان، ضاع العطف ومات الحسان، رمينا الحب وقلنا نسينا، يكفينا ذكرى ماضينا. في عشوة خليتك الخيال، يا قلبي صدق محال، معولة عليا وما نملك، زمان تتحدى وتضحك، معولة عليا وما نملك، زمان تتحدى وتضحك. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. في وجهك قريت حوالي، ما جبت خبر واش صرالي، حبيت نهرب من عيني، سجنوني في الحب يديني. في وجهك قريت حوالي، ما جبت خبر واش صرالي، حبيت نهرب من عيني، سجنوني في الحب يديك. انت الصيد مالك دربي، وبسمك غنيت يا حبي، حوست عليك بلا ما تعلم، بعد الياس خايفة نندم، حوست عليك بلا ما تعلم، بعد الياس خايفة نندم. بعد السين واللام على لساني راهو مخفاف، نزيد اليا والميم يا حبيبي وشحال طار. انت يا كنزي سليم قلبي راك سلبتو، اسكت وتربعت على عقلي ويا ما ملكتو. حالي حال الجمرة اللي غطاها الرماد، وراضية بوحدتها ما يقربوا لها عباد. حتى جيت انتايا عزم تقديها، عهدني وكن راجل عمرك ما تفرط فيها. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. سنة مسح لك فمك السنة. خلاص اعطيني الماء. هاك الماء هاك. نظرك علاش هاد الخسارة؟ علاه تشري في الماء وما العين واش بيه؟ واه يا يما دجاج بال rôti، دجاج بالفريت، وعلاه تشري؟ علاه ما طيبيش كي الناس الاخرين؟ ها؟ كي كنت نوكل فيك ها كليت وشربت وبلعت مليح، وكي جات دارت فاطمة باش تاكل خسارة فيها. صح كلي شوية والباقي خبيه في الفريجيدار نفطروا به غدوه. تعلمتي تلبسي يا ماما، تلبسي الكفن ان شاء الله. وهذا ذهب هذا معلوم. وشحال شريتي؟ هذا ب 15 مليون. 15 مليون. هذا ب 5 ملايين. هاي 5 ملايين. هادي والمناقش 10 ملايين. يا يما يا يما وخدتيني يا فاطمة، وخدتيني، وكيلك ربي وكيلك ربي. وهذا جابوه لي غير اليوم ب4 ملايين. لا يا فاطمة واش درت لك؟ حبيتي تكملي على ما بيا. يما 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 والله غير نشارعك ما نستناش حتى نبرة يا فاطمة. دير 10 وخلاص. ياخذ فيك الحق. وكانت نوح على راسي. يما راهي ما نسحقكش، اديني نرقد درك. نوضي نوضي غاولي، هاك غميتيني الله يغمك ان شاء الله. نوضي اديني نرقد، نوضي. بعقلك حتى نكمل الماكلة. شفت الخزانة اللي في بيتنا؟ 2.5 ملايين، هذا ما كان. 2 ملايين يا فاطمة؟ علاه واش درت لك هكذا تحبي تكملي على ما بيا؟ واش درت لك على هذا المنكر؟ إلا نسيت نفكرك. فاطمة نعلي بليز، أنا مولا بيتك وما نحب لك غير الخير، أني نخمم في مصلحتك. مصلحتي؟ نسيت نهار رميتني لدار الشيخوخة وكنت حابة الزوج مع وحدة صغيرة. خلاص فاطمة نعلي بليز، ما تكونيش حقودية، ونعاهدك نعاهدك باللي نبقى معاك طول العمر، ما نبدلك بحتى وحدة. علاش دوك تقدر تبدلني؟ تندب عليك اللي تديك. كاينين اللي يقبلوا بدراهمي، نجيب السلعة اللي حبيتها أنا عمي، وسلعة فريشكة ماشي كيما أنت هكذا مجلدك. يا زي الموت اللي تديك. فاطمة نعلي بليز، خذي رايي وما نبدلكش. واقيلا حسبتني طنها، المفتاحة وفي يدي، ما تخرج ما يشوفوك ناس ما يسمعوا دراهمك. يا مرا انت ليا وانا ليك. شوفي ردي دراهم لمحسابي يا اخي، دراهمنا في زوج. هيا نغسل لك ونرقدك باش نجي نشوف المسلسل ديالي. هيا بالعقل ظهري. هيا بركة ما تعيط. بالعقل. اي والله غير نغسل لك ونرقدك ونتهنى منك. اما ظهري. سمحوني كدا جيت نفكركم في الهم، لكن كان لازم. هذا يا وليدي هدر، راك حيرتني. نهضر قدام عمي رابح. يا ودي اهدر على روحك، عمي رابح راه يداوي في الحمام تاع سيدي فرج. اهدر اهدر. في الحقيقة أنا جيت نطلب السماح للمرحومة. يا وليدي واش نقول لك؟ لو كان حنا نطلبوا منك السماح. صح صح. لا لا، أنا نطلب السماح للمرحومة، والله لو كان كنت عارف ما نخليها دير واش دارت فيكم. علاش؟ واش دارت؟ واش دارت هذه؟ يا خالي واش دارت؟ هي اللي خرجت شفيقة من الدار وهملتها. إيه مال على بالك وراهي شفيقة اليوم؟ ما على باليش، راحت لعند وليد الحاج عمار. عرفتها، قلبي كان حاس بها عنده. وخباو علينا. خسارة عليك يا سليم، خسارة. شوية شوية حميدة، ما تظلميش الناس. بصح كيفاش هي عندهم؟ وحميدة قالت لي هما ثاني كانوا يحوسوا عليها. صحيح. على حساب ما حكات لي اختي وردية، شفيقة في الأول خرجت لدار سليم، لكن من بعد زدت خرجت من عندهم وغبرت خلاص، وعلى بيها كانوا هما يحوسوا عليها. ايه يا كريم يا وليدي، وانا فرحت كي سمعتك تهضر عليها وطمعت تجيب لي اخبارها. بصح واش دخلها ليلى في الحكاية؟ الحكاية طويلة طويلة بزاف بزاف، درك نحكيها لكم. شفيقه خرجت من الدار وما داتش حوايجها، كانت ليلى على بالها. نحيدك. مازال لي زعفانه؟ سلام، ما تزعفش مني وسمح لي. نسمح لك. واش درتي لي؟ على ماشي؟ على الصباح زعما راك تنسى، هاد كي طرت فيك نسيت. اوه والله غير نحيتها من بالي كامل انايا. ها شفيقه راكي بالحمل، لازم نحمل ولا؟ لو كان عطا ربي انت اللي تزعف ماشي انايا. بصح انا قولي لي على ماشي نزعف هيا على ماشي. ما ديرش روحك ما تفهمش صح. تشوف الماضي تاعي يوقف لك من جديد قدامك وما تزعفش. شفيقه انا قلت لك الجوف هذا والله غير راح يهبلك. سليم ما تغطيش السمش بالغربال، يعني ساعة على ساعة ما تندمش كي جبتني، على بالك منين جبتني؟ عمري ما ندمت. بركات انا مخصوص المشاكل. ماشي مني انا، الماضي هو اللي رجع وقف لك في الطريق. ما كان حتى ماضي وقف لي في الطريق، خلاص ما ديري والو في راسك. سليم ما تلومنيش كي نهضر على خاطر انا ما نسيتش الماضي. خلاص شحال تحبي تربشي؟ انسيها جد الماضي هذا. اسمح لي عندك الحق. تحبي هكذا كي نعيط عليك انا دو؟ صباح الخير يما. يصبحك بالخير بنتي. الرجال كامل ناضوتي مازال كيف الفراش. على بالي يا بنتي على بالي. واش بك؟ كريم وجا فكرنا في الهم. يما انا نروح نوجد القهوة. اسمعي حميده، في بالك شفيقه تسمح لنا وترجع؟ والله ما على بالي يا يما، ان شاء الله. يا رب إلا راهي بعيدة قربها. امين. يما نوضي توضي صلي واشربي قهوة. على بالك باللي اليوم نروحو نشوفو الدار اللي جابها لنا مختار. علاش شراها كبيرة؟ يكون خلصها غالية. لا لا اعمل مليح يا يما، نتوما راكم معانا لازم نديرو لكم الوسع. انا لو كان خديت ورايا يا بنتي نروح انا وباباك نكريو بيت ونخليو معاكم احمد، هكذاك يا بنتي ما نتقلوش عليكم. والله والو، عمل مليح مختار كي خلانا مع بعض. خلاص يما راهو صابلنا دار الله يبارك قدم هذه 3 مرات وبالقش. يكثر خيره يا بنتي كثر خيره. احمل همنا شرا الحانوت الخوك وزاد لنا الدار. يما راهو كي وليدك. هاو فرغ الحمامة، نوضي تروحي تتوضاي نوضي. نصابي مع شفيقه نشرب قهوة مع ديك الكسرة اللي موالفه نديرها. ندير لك قهوة جديدة كحلة. صحيح صحيح. واش بك راك مزروب؟ زيدي تهضري، البارح ما خليتنيش نرقد. سلام ما تنساش بعث لي منور باش يوصلني للجزائر. وشنو؟ شمخة راح لك نسعف عليا البارح. خلاها صراحة خليني. يا وما علاش ما درتيليش كسرة؟ غدوة ان شاء الله ندير لك كسرة، اليوم ما نضتش بكري على بالك. اليوم ما نديش ناكل. علاه؟ نقول لك على خاطر حاجة علي دوك يجي. عندي خدمة معاه كبيرة كبيرة كبيرة. اسمع الا ما تجيش تفطر هنا رد بالك حاضر باش تاكل برا. نصوم ما ناكلش اليوم. اخا علاش ما تاكلش؟ شبيك؟ تبقى بالشر نهار كامل. شفيقة روحي ما تخافيش. الخوف فيها. قلت لك نجي معاك. لا لا ما تجيش معايا، خليني انا راني من نفسي بعدا راني مانيش عارفه الا نكمل ولا ما نكملش. هذاك هو. نعم. ما تخافيش ما تخافيش روحي. صباح الخير. صباح الخير. لحقني ومن بعد عاود رجع باش تدي مدام للجزائر. ان شاء الله. الله يذله. وحده كيما بحالك واش يخصها باش يتزوج عليها؟ كي كان في الهم جوزته معاه وكي رماوه من الخدمة، أنني كنت رافدة الدار نخدم ونصرف. ويوم كي طلعت بيه يبدلك، والله ما يحشم. واش تحب يا الحاج؟ طلع في الانتخابات الحاج وين ما يعرفولوش خرايبو، جاب الدار والطوموبيل، معلوم يزيد مرة جديدة. ولادك واش راهم؟ واش راح يقدروا يديروا يا الحاج؟ طفلة بكت معايا، الدراري مساكن ساكتين مسكجين، بالخصوص وليدي الصغير جاتو صدمة، راني خايفة عليه يا الحاج. كريمة يا بنتي ممكن يغيظك الحال، بصح والله غير نقولها لك، أنا جاب لي ربي ضيعتي نفسك بيدك. والله يا الحاج كنت دايرت له رايو كتر من الدراري الصغار، شاريتي بين يديه والكلمة كلمته في الدار، كنت نزوخ به قدام الناس ونقول هذا راجل مربي وليد ناس عاقل ما يخدعش. هذه هي الغلطة ديالك. انتم نساء يا تزيروا على رجلكم بزاف يا تتلقوا الحبل حتى يولي مرخي. بدلي سيدك معاه بالك تنجحي. دوك علاش فات الحال وطفرت؟ ما فاتش الحال، بالك يفيق ويسترجع. شنو؟ والله ما يحط رجله في هاد الدار، ما نسحقوش. هذا الزعاف برك اللي راهو يهدر فيك يا بنتي. الزعاف زعما عشرة كاملة رايحة تروح في رمشة عين. هو اللي يحب، دار غلطة اللي عمري ما نسمحها له. صح، عمل غلطة كبيرة كيعفس على كرامتك، وانتم الجزائريات نعرفكم ما تحبوش على اللي يعفس على كرامتكم. قلتها فمك الحاج، عفس على كرامتي. بصح نعرف ثاني باللي انتم الجزائريات قلبكم كبير كبير، وعندما الراجل يرجع ضعيف بين يديكم تفتحوا قلبكم وتحنوا. ماشي انا ما نسحقوش. الو نعم، مرحبا. شوف والله غير نكذب عليك لو كان نقول لك اليوم، خلي الغدوه ان شاء الله. صح، مع السلامة. كريمة الا ما راكيش مليحة اليوم روحي لداركم تريحي. صباح الخير الحاج، راكي هنا كريمة؟ لا ما راهيش هنا، راهي مروحة وغدوه ربي يعمل تاويل. لا لا الحاج خليني نقعد نخدم، واش نقعد ندير في الدار؟ ما كاين والو. كيما تحبي، روحي المكتب تاعك. صح الحاج. واش كاين الحاج؟ الشيء اللي كانت خايفة منه وقع. طلقها رجلها؟ لا لا، تزوج عليها. مسكينة، ربي يكون معها. حالة كيما هذه يعجز قدامها بنادم باش يدير أي حاجة. عندك الحق، والله ما عندنا ما نديرو. سالم روح جيب لنا الملفات، أنا مصباح راني نستنى فيك باش نبداو. موجودين؟ كون جا البواب قال لي باللي كريمة راهي هنايا في حالة معاك، حشمت ندخل. بصح دخلت كلوفي. طولتو الحاج، اسمح لي الحاج. راك مسامح، راني غير نضحك معاك برك. الو نعم، عاش من سمعك، واش راك وليدو؟ انا راني مرتاح، لا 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 بس عليا، ما فيها حتى تعب. لا لا اتهلاو في روحكم وخلوني انايا، ما تخموش عليا. اتركني، ما رانيش قدك. ابراهيم من بعد دركا عندي الخدمة صح. كريمة ما تزيديش تجوزي التليفون، رايحين نبداو. حاج، قبل ما ندخلوا في دراسات والحسابات، انا في رايي هذا الملف ما نمسوش كامل. وعلاش؟ لو نكملوا نبيعوا لهم السلعة هي تخرج علينا خير. الله يبارك يا سيدي، ساعات الراي الصغير خير من الراي الكبير. هيا بسم الله. راني لهيك ما نطولش ونرجع. خذي راحتك، راني هنا في مضرب مليح، ما نقلق حد ما يقلقوني. صح. شوف احمد، الحوايج هذوك اللي في الكابا ما كان لا دنا ليهم، كي جانا ونفرزوها سوا سوا هكذا. ما تكسرش راسك، اسمع الله يعيشك، ضرب دار للدار. قول حميده المحاجب تكتر لهم بالحاره. كيف اخويا احمد، حبيت تحرق فؤادي ولا كيفاه؟ شوف انت كلهم صامتين الا حبيت، بصح انا قول لها تكتر الدرسه، راك تسمع. هاي الله يسهل. الحساب الجديد وفي الاخر قلت لك ندخلوا في الميزانية الجديدة سوا سوا. بصح انا ماذا بيا ناخذ حذري خير. انت علمتني. احسب وعاود، وفي الاخر رايح تصيب حساب الشيخ هو الصحيح. مسيو سليم، مدام هنايا. شفيقه؟ ايه هنايا. لا شي يا سليم. شفيقة، خير إن شاء الله. والو والو، قلق قلقتك. لا لا لا، ريحي. وشنو اندهشتي؟ قالوا لي بلي راكي تسناي فيا هنايا. شفت حمد. هذه بشارة. احكي لي واش كاين. ما كاين والو، كنت حابة نهضر معاه بصح شفتو من بعيد، ما نقدرش سليم، ما نقدرش نهضر معاه، ما نقدرش. معليش معليش، هذه الخطوة الأولى، وإن شاء الله مرة أخرى. سليم شوف معايا، أنا راني مرعوبة، أنا نخاف، عمري ما نقدر نرجع لأموالية، عمري ما نقدر نرجع لأموالية. شفيقة شوفي فيا، ياك على بالك أنا ماذا بيا تفرحي يماك وباباك، هذا ما كان دوق لا تعودي في هذه الحالة، ما كان لا مازال الحال، الدنيا راهي طويلة في خرتنا. ها اسمح لي سليم، والله عندي بزاف ما حسيتش هذا الخوف والقلقه هذه. يعني نقول لك هاد القلقه جاتك من الجوف، هذا ما كان. ايه هيا نروحوا نفطروا. ما كان له، ريح انت هنا فطر برا، وانا مازال ما دخلت للدار ما طيبت. لا لا من فوق انا ناكل وحدي بلا بك. هاي. ساعة على ساعة ديرها. صح بصح اليوم والله ما طاقتك. قول لك نروحوا ناكلوا الشوا. شوفي فيا شوفي فيا، نديك تاكلي راس محمر عند شواي. طليت على قلبي. العقول تفهموا يماه. هيا الموضوع، هيا روحوا. بصحتكم. الله يسلمك. اسمعي، الدراري ما يجوش يفطروا معنا. لا لا، داهم يحوسوا حتى العشية باش يجوا مع بابا. قلت لك وجدي لهم حاجة باش ياكلوها، وهو الحق وقت الفطور. حبيت نوجد لهم، مختار قال لي خلينا نشري لهم برا. حقا على بالك مختار دار صفقة هي وربح دراهم كبار، على بيها عرض بابا والدراري يفطروا برا. صار وحقي انا في عاودي شرطي في راجلك يا بنتي، ادعي له بالخير كل ما يخرج الصباح. لو كان يسمعك تشكريه هكذا يزيد يتبزع. عنده الحق يتبزع، يكتر خيره على المحل اللي جابهولي وعلى الضل اللي جابها كبيرة على جنة. حميده يكون خلصها غالية. تا واحد صاحبه ساعدوا فيها. يكتر خيره وصاحبه. حق احمد، علاش تكرموا الصباح؟ على مشكل السكنة في البلدية. كاش ما بان خبر؟ جا حب يشوف مختار إلا عنده معرفة في البلدية، قال لك ما يطولوش ويمدوا السكنة. ومختار علاش؟ قال لك ماشي كاع الناس تدي السكنة، غير اللي عنده المعرفة. ايه الدنيا بالوجه والاخرى بالفعايل. نقول له بالك صاحبه هذا اللي عاونو يكون واصل. يا اخي الدنيا يا اخي، هذا شحال والناس تستنى في السكنة ودوك يمدوها بالمعرفة. تمرميده يا وليدي تمرميده، قالوها ناس بكري، الموت والخسارة. هذا وين تفكرت مختار يكون على باله بالسكنه راح تجيكم، على بها قال لي راح يجيب لكم خبر يفرح. ان شاء الله يا بنتي، مقال الواحد ما يتقلش على حبابة. بوه يما، هذا كلام تقوليه، راكم مالين الدار. ايه قال لك لا تكتر على الملوك لا يملوك. هذه قولها لروحك. بوه واش دارك خوك؟ هو على بالو وانا على بالي. حميده بركاي من السمير. والله غير نبقى عقابك حتى تذوب. على واش راك عقابو يا بنتي؟ فهميني. الناس مع الناس والقط مع الراس. انا حبيت نزوجو. الا هكذا بالربح. بركة ولا اختك عندها الحق يا وليدي، الحزن ما يدومش. هكذا حميده. يا وليدي ولي كمل ماكلتك واش بيك؟ AVS Media Demo. يا ودي الحزن حرام، حرام اللي يحزن، فهمتي؟ وهذه مكتوب الله. يا ربي يا ربي كيف هادي مع هذا الولد، لا اله الا الله محمد رسول الله. AVS Media Demo. الله كلمني هذا وطلق والله جيت براني أوشيق الأولى راح رسلك وعني والله علم عني غير زيت راني في لمحان. AVS Media Demo. والعبد المضرور تصمت حواله يا راس المحنة لله كلمني هذا وطنك والله جيت براني راني في لمحان عني غير الزيت. AVS Media Demo. تصمت حواله شيخ بنونا في كلامه زاد مزيد والعبد القريب والشي صبرني راني في لمحان عني غير الزيت والعبد المضرور تصمت. AVS Media Demo. عمي صالح، واش بيك عمي صالح؟ لا باس، راني مليح مليح. اسمع، عندك صوتك شباب، على ما تسجلش كاسات. يا حسرة لو كان صحت لي تلقاني. AVS Media Demo. عمي صالح مساء الخير. على سلامتك يا الشابة، هذه غيبة عندك مدة ما جيتيش. السلامة. هذه صحفية. AVS Media Demo. صديقي كريمو راهو يجي معنا لهنا، عنده 3 شهور من اللي دخل في المجموعه. معرفة خير، على سلامتك. الله يسلمك خويا. انا صحفية من جريدة على رصيف الحياه، وكون نسقسيك تجاوبني؟ على ماشي. على الشيء اللي جابك هنا. AVS Media Demo. مرحبا بك، مرحبا بك. كاش ما تفهم. عكسين ولا AVS Media Demo. وخفاف نزيد اليا والميم يا حبيبي، وشحال طار انت يا كنزي سليم، قلبي راك سلبتو، اسكت وتربعت على عقلي ويا ما AVS Media Demo. حالي حال الجمرة اللي غطاها الرماد، وراضية بوحدتها ما يقربوا لها عباد، حتى جيت نتايا عزم عزم تقديها عهد AVS Media Demo. كما تفرط فيها، نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. AVS Media Demo.